اللي قامت بتنصيب رئيس وزراء جديد مدة 3 أيام، إذا ما استقال وإذا ما غيروه راح يكون عندنا كلام آخر، والله على ما نقول شهيد. بالروح نفديك يا عراق، بالروح. على صوت 1500 واحد، ما ايش قد واقفين، فبس قلت خاف على صوتك، مو هو روحك، انا على ابو صوتك، خاف على روحك. محمد علاو.